والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت علام الغيوب. أما بعد، إخواني الأحباب، أحييكم بتحية الإسلام، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع هذا المجلس المبارك، مجلس ذكر الله عز وجل وطاعته، نلتقي على الخير وبضع دقائق معدودات نتطرق إلى بعض أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم، ونذكر فيها أنفسنا المقصرة بعض الأحاديث التي قد تكون معروفة لدى الجميع، ولكن من باب الذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. إخواني الأحباب، الذكر في الصباح والمساء من الأمور التي حث عليها النبي صلى الله عليه وسلم، والتي يغفل عنها العديد من الناس. أذكر أحد المشايخ كنا إذا ركبنا معه في السيارة، كنا صغارا، سواء في الصباح أو المساء، كان يقول لنا: لا نريد أن نتحدث في أمور أخرى وأمور الدنيا إلا أن بعد أن نردد أذكار المساء كاملة. فهناك العديد من أذكار المساء التي وردت عن النبي صلى الله عليه وسلم، وهناك العديد من الأذكار الجميلة قمت بتجميعها لأحد المشايخ في أحد البرامج الرمضانية، جمعتها، وإن شاء الله نسألكم دعاءنا عشان نطبعها في كتاب. كلها أذكار صحيحة وردت عن النبي صلى الله عليه وسلم، لأجمل الأذكار التي وردت عن النبي صلى الله عليه وسلم في مختلف شؤون الحياة، في الذكر الصباحي والمساء، وذكر الحفظ من الشيطان والتوفيق في الحياة وما إلى ذلك منه. المقصد أحبابي الكرام أن الإنسان لا يتم في غفلة دون أن يحفظ ولو دعاء واحد، أو على الأقل هذا الهاتف الذي في يدك لابد أن نستثمره في مثل هذه الأمور. مجرد أنك تحفظ فيه الأحاديث، الآن هذه الهواتف النقالة تحفظ كتب بعد، فبدل ما تحمل معك في جيبك عندك على طول هالتليفون، تليفوني أحسن، عندك هاي التليفون تحفظ فيه ذكر الله عز وجل. فإذا جلست في الصباح تجلس، دائما أقول إخواني الكرام بعد الفجر، حتى الإنسان اللي ما يستطيع يتم الشروق على الأقل يحدد له يوم واحد في الأسبوع يلتزم فيه للشروق. ما شاء الله عندنا الشيخ محمد أسلم وجماعته الكرام في ذي الحجة جمع الناس على الخير، وكل يوم يجلسون، فلا ينقطع الخير. شيخ محمد يوم في الأسبوع، شيخ محمد الحكم يوم في الأسبوع، كلهم متقاعدين، نجمعهم يوم الجمعة والسبت، على الأقل يوم الثاني عشان الشيخ محمد اسمك الناس يجيبوا حياتك. زين، الجمعة أو السبت، أو أنا أقترح عليك السبت، لأن كل السبت نجلس مع مجموعة الأخوان نقرأ القرآن، فخلي يكون المسجد كل سبت تجلس فيه لذكر الله عز وجل، وتجلس للشروق، وما فائدته؟ لك أجر حجة وعمرة تامة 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 كما ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم. مجرد تركز في مصلاك وتذكر الله عز وجل، وإذا الساعة طقت على حين موعد الشروق تصلي ركعتين، ثم تنصرف إلى البيت، لك أجر حجة وعمرة تامة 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 كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم. بس ما في شيء يزول. زين، بقية الأيام ماذا أفعل؟ ألتزم بالذكر. هناك أذكار كثيرة وردت عن النبي صلى الله عليه وسلم في أذكار الصباح والمساء. أذكار الصباح بعد أن تنتهي من صلاة الفجر تقول: لا إله إلا الله وحده لا شريك له 10 مرات، وإن استطعت 100 مرة، لأنك يوم القيامة سوف تأتي وتتفضل على شخص قالها أقل وأن تقولها أكثر. 100 مرة، احسبها، خل عندك في يدك مصباح، احسب 100 مرة، ثم تقول: سبحان الله، الحمد لله، والله أكبر 33.
ثم تقرأ المعوذات وآية الكرسي، ثم تبدأ في الأذكار الواردة عن النبي صلى الله عليه وسلم، أذكار الصباح كلها ثم انصرف إلى بيتك هانئا مكرما، ترقد وترتاح. صدقوني يا جماعة، مجربة المحافظة على أذكار الصباح والمساء فيه حفظ الإنسان وطمأنينة وسكينة وحفظا من الشيطان. أبسط شيء ممكن في درس إن شاء الله راح نتطرق إلى ذكر من الأذكار التي تقولها في الصباح والمساء. الصباح بعد الفجر، والمساء بعد العصر وليس بعد المغرب. هناك بعض الأدعية وردت بعد المغرب، ولكن الأصل بعد العصر تقول أذكار المساء. وكما قال أحد المشايخ، كلما طبعا الأذكار مفتوحة من العصر في الليل، لكن بعض المشايخ تبدأ من بعد العصر، والأفضل أن تقول لنا كلما بكرت فيها كانت لك طمأنينة وحفظا من الشيطان. سبحان الله. ربما تقول هذا الدعاء الله سبحانه وتعالى يحفظك من مكروه، يحفظك من شيء، يحفظك من حادث لا قدر الله. والله مجربة أخواني الكرام، بسبب الأذكار الإنسان يبارك له في حياته ووقته وصحته والحفظ من المكروه. فإذا الفجر بعد صلاة الفجر، وأذكار المساء بعد العصر، اجلس شوي 5 دقائق مجربة، يعني كلها الأذكار بتقولها كلها 10 دقائق 10 دقائق وأنت تنصرف في الوقت. افتح، مو بحافظ، افتح حفظها عندك في الجوال، اليابان عندي موجودة، يمكن أرسلها له بالواتساب. احنا نحتاج بعد ان الشيخ محمد يسوي مشروع الترجمة إلى الأردن، صح؟ مهمة جدا. نضحك شيخ محمد زمان يقول. فهذه يعني إخواني الكرام كلها أجر. هذا المشروع جزاه الله خير الشيخ محمد وابن الشيخ محمد أسلم، كلهم من إن شاء الله من الناس اللي يحبون الخير، جزاهم الله خير. ما أعرفهم من زمان، ولكن بدأوا بعد الكورونا ينشطون معي في المسجد، جزاهم الله خير، يساعدونني في مثل هذه المشاريع المباركة. هو الآن قاعد ينقل لايف، ما عندي الآن يعني مسكين، ما عندي شيء إلا حديثين ثلاثة اللي ما عندي أي شيء يصير في المسجد، أنا مثل لايف للأجر، جزاه الله خير. هذا صدقة جارية له، ربما أحد يسمع في وسائل التواصل وينتفع به، جزاه الله خير. حتى الدعاء ما يوم عرفة يواني يعني عدد كبير من الأخوة واللي يتابعوني في الانستغرام، جزاك الله خير يا شيخ بدر، نفعتنا في ذلك اليوم. والله يصدقون يا جماعة، واحدة جاتني من الأهل تقول جزاك الله خير، صديقتي كانت يعني على نية تكون بعرف شو أقول يوم عرفة، طرشت لها لايف هاي المباشر، تشكرك يا اسمه بدر، الشيخ بدر على هاي اللي قلتها والدعاء. واحدة أيضا في العمل معي، يعني سبحان الله الإنسان لا يستصغر هذا الشيء إخواني الكرام. هذا الشيء بسيط، شوفوا يوم القيامة كبير عند الله عز وجل. طلعنا عن الموضوع لكن بعد هذه من الموضوع المهمة. هذا الشيء بسيط، شوفوا كبير عند الله عز وجل، لا تستصغر الشيء. أنا أقول حق الشيخ محمد قبل أبوه الله يعطيه الصحة والعافية، كان قبل يعني ما عندنا منظفين، كانوا يعني بعض الجمعيات يعني يساعدون، فأبوه جزاه الله خير أي شيء في المسجد أول واحد معاه يوقف يساعد. ما كنا نعطي معاه شو كنا شيء، لكن معاه يعرف كل فرد موجود. الله يجزيه خير الشيخ عبد الله، وابوي الله يرحمه كان وايد يحبه، اي شيء يشيل مسيل وتيفن يشيله، جزاه الله خير. ساعات المطر يخر علينا من المسجد، ورويت محمد صوره مره يخر مسجد على طول يجيب اصدقائه قاعدين يشيلون وينظفون، ما يحبون شيء، يحبون الاجور من الله سبحانه وتعالى. هذا الذي سيبقى اخواني الكرام. حتى احنا ما نبي، احنا نبي نشتغل الاخره، نغفل احيانا، لكن دعونا نعمل الخير، خاصه المساجد فيها الخير اخواني الكرام. نلتقي على الخير، على القران، على الذكر، على الطاعه، على الابتسامه، على السلام والمصافحه، كل هذه الامور والله فيها الخير والاجر من الله سبحانه وتعالى. فمن ضمن الاذكار التي دائما احنا يعني نحث عليها. انا اتذكر يعني استاذ علي وسلامه، كنت انا من اسبوع كذي صلى عندي واحد في العيد، واحد صار لي موقفين حتى قلت بكتب عنهم مقال.
ولكن يعني تأجل الموضوع. صلى عندي اثنين، والاثنين ذلي ما شفتهم من زمن بعيد. واحد أصغر مني سنا، يعني طالب هو ولا سن الشباب 22-24. واحد أكبر مني سنا، يعني خمسينات، فوق زيادة 50. الأول صلى هنا، قيمة صار شيخ محمد كان بإجازة، أنا قمت الصلاة صلى هنا. فرويها ومشي وراح وعند قجرته وطلع. قلت يا سبحان الله، وهذه يعرفني من زمان، يعرفني أنا يعني مدرس كنت قبل. أنا استغربت شنو بيتعب نفسه بي هني. قلت السلام عليكم شيخ بدر شلونك؟ عيد عيد أو على الأقل من بعيد السلام عليكم شيخ بدر، وهو مبتسم. يا أخي حصلت أجر السلام وأجر المصافحة وأجر الابتسامة، فالابتسامة صدقة سبحان الله. والثاني أكبر مني وقف ينتظرني في الخلف، وقف ينتظرني، ما شفته من زمان ما شفته، وقف ينتظرني وترصدني لين خلص السنة، يعني هني قاعد يعانقني بالعيد. شوفوا يا جماعة الموقفين، هذا الموقفين يعطيك هذا الإنسان حريص، مو على بدر، حريص على ما عند الله، يبي الأجر. هذه أخوة في الله عز وجل أولا. فالإخوان في الله عز وجل متحابون لهم منابر من نور. ورقم 2 يصافح، ورقم 3 يقول تقبل الله منا ومنك صالح الأعمال. هذا دعاء زين. ولك بالمثل، ملك هنا، ملك مكلف يقول لك إذا دعوت لأخيك ولك بالمثل. قريش كذا يقول ادعوا لي، يقول له أخي قريش أنا الحين أنا بعد بس مسكين عن قريش. ليش يقول شدي قريش؟ لأنه يبي أحد يدعو له، ولكن بعد في ملك مكلف. أنا دعيت له بقول يا رب وفق قريش، في ملك يقول لي ولك بالمثل، كل ما ذكرت يعني مؤمن ولك بالمثل. فليش الإنسان يمكن هو متكبر ولكن خلاص ما يا أخي الكريم، إذا تعرف واحد تعال سلم عليه. ليش يعني واحد يغفل عن هذا الأمر؟ ليش؟ تعال سلم. خلصت الصلاة سلم. الصحابة كانوا كلما يعني تحول بينهم شجرة أو حائط بس هاللون، أنا حجبت محمد هنا احترمت سلمت عليه مرة ثانية، قول السلام عليكم. لا بلاش، مو بلاش هنا، بلاش في الدنيا بلاش في الآخرة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته 30 حسنة أخي، وابتسم بعد ابتسام الأصل. لا بلاش تسوي هاللون، خلاص حصل أجر عدل، ما في مشكلة. أخواني الكرام، إحنا محتاجين إلى أن نكون مع الله عز وجل في كل حياتنا. أنا طلعت الموضوع، لكن كل هذه الأمور مهمة، وإن شاء الله في كل يعني لقاء، إحنا لقاؤنا دائما الاثنين والخميس ولقاء دروس مباركة، ويوم الثلاثاء في أيضا درس أردو للشيخ حقاني اسمه ماشي المهم يعني يعرفون الجماعة. حقاني مروي محمد شيخ محبوب. لا حقاني مروي من باكستان، في واحد اسمه حقاني. المهم يعني الشيخ محبوب. ويوم الأحد أيضا عندهم درس صغير هنا الجماعة. ويوم السبت والأربعاء عندنا حلقة قرآن. ويوم السبت فجرا عندنا أيضا اعتكاف إلى الشروق. شوفوا يا جماعة ما شاء الله برامج كثيرة نحافظ عليها من أجل الله سبحانه وتعالى، نجتمع من أجل الله عز وجل، وما جميعنا هنا إلا الله سبحانه وتعالى جمعنا. حتى إذا فارقنا الحياة بعد عمر طويل في طاعة الله فارقناها ونحن على طاعة الله وذكره. وأي واحد يا جماعة يقدر يسوي عمل خير فليعمل، مثل ما سووا الأخوة في يوم عرفة، مثل ما يسوون بعد الأخوة في رمضان، مثل ما واحد حتى لو دلت قهوة توزع أو قالت شاي جزاه الله خير بوسام السر علي، قاعد يكسب أجر حلقة القرآن عندنا كلها، يسقينا من الشاي جزاه الله خير. والشيخ محمد أيضا أخذ أجر فهو يصب لنا الجر. يا جماعة كلها أجور، كلها أجور هذه، لا أحد يغفل عن أمور صغيرة ولكنها عظيمة عند الله سبحانه وتعالى. نسأل الله لنا ولكم التوفيق والسداد. اللهم اغفر لنا وارحمنا، اللهم تب علينا، اللهم يسر أمورنا واشرح صدورنا واغفر ذنوبنا واختم بالصالحات الباقيات أعمالنا. اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على دينك.
اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اغفر هذا الجمع المبارك. اللهم اغفر هذا الجمع المبارك. من كان منا مهموما ففرج همه، ومن كان منا مكروبا فنفس عنه كربه، ومن كان منا مديونا فاقض عنا دينه. اللهم فاقض عنه دينه يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ممن حفتهم الملائكة. اللهم اجعلنا ممن حفتهم الملائكة ونزلت عليهم الرحمة وغشيتهم الرحمة ونزلت عليهم السكينة، وذكرتهم يا ربنا في من عندك في عليين في الملأ الأعلى يا رب العالمين. اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم من أوصانا بالدعاء فيسر أمره واشرح صدره واغفر ذنبه ووفقه إلى ما تحبه وترضاه. بارك له في رزقه، وبارك له في أهله وزوجه وأبنائه، وبارك له في بيته. يسر أمره إلى ما تحبه وترضاه يا رب العالمين. اللهم أشركنا في دعاء الصالحين من عبادك يا أكرم الأكرمين. نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أحينا ما دامت الحياة زيادة لنا في كل خير، وتوفنا ما دام الموت راحة من كل شر. أحينا سعداء ومتنا شهداء، ولا تشمت بنا الأعداء. اللهم كما جمعتنا في هذا المسجد المبارك في هذه الساعة المباركة، اجمعنا يا ربنا على الخير في الدنيا دائما وأبدا. اجعلنا يا ربنا إخوانا متحبين على الذكر والطاعة مجتمعين، وفي القيامة يا ربنا في الفردوس الأعلى، وأظلنا تحت ظل عرشك يوم لا ظل إلا ظلك ولا باقي إلا وجهك الكريم. وأسقنا من يد نبينا محمد صلى الله عليه وسلم شربة هنيئة مريئة لا نظمأ بعدها أبدا. نسألك العفو والعافية، نسألك العفو والعافية، نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. يا الله تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اغفر لوالدينا، اللهم ارحمهما كما ربونا صغارا. من كان منهم حيا فبارك في عمره وألبس لباس الصحة والعافية، ووفقه يا ربنا لكل خير. ومن كان منهم ميتا فارحمه برحماتك، واجعل قبره روضة من رياض الجنة، واجمعنا به في عليين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة، وقنا عذاب النار وعذاب القبر، وادخلنا الفردوس الأعلى يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وجزاكم الله خيرا.